اكبر مناضل في المغرب هو هذا العبد الضعيف نور الدين الشينوي، عبد الحليم جادي. سير تكمش، سير تكمش، انا راه نكمشك انا. هو ديال الرد وال clash على البعض اللي كيديروا اخطاء في ال clash، منهم نور الدين الشينوي اللي كيعجبني في الحقيقه، ولكن ما عجبنيش بعض المسائل. كيعجبني في الدفاع عن الوطن، ولكن ما عجبنيش مؤخرا شفتو دغيا استسلم لواحد الخائن ديال الوطن. شكون هو هذا الخائن؟ نتوما راك كتعرفوه، واحد المجرم اللي كيتكلم بقلة الادب وكيسب العائلات ديال، وخاصة الامهات ديال الشعب المغربي، وكيلقبهم او كيسميهم بالعاهرات الى اخره، وكيسب لنا المؤسسات ديال الوطن الى اخره. اسمعني يا عبد الحليم جادي، مع احتراماتي لك ومع احتراماتي للناس ديال فاس، طيحتي بيا بزاف. زير راسك، زير راسك شويه، ما تنساش واحد القضيه، راه شبع معاهم حبس وضرب معاهم طول حرور ديال الحبس. والله لا حقدت على الوطن ديالي كما انت بغيت تحقد على الوطن، والله ما نحقد عليه. خاص بالتسريح كتقول لهم نور الدين الشينوي جا واحد. كيفاش كيتكلم وكيفاش كيتكلم على المغاربة وكيفاش كيسب الام ديال نور الدين الشينوي، ولكن انا بقى فيا حيت سب الام ديالو طبيعة الحال، ولكن اللي بقى فيا هو نور الدين الشينوي استسلم وطيح الرايه، ديك الراية اللي كيهز راه ما بقاتش، بقاو نهزوا الرايه، بقات ما كاينش الاستسلام، لان حب الاوطان من الايمان. خليكم معايا. يا والديا امي شريف على امك، ولكن انت باغي امك السبان، لحقاش حيت انت ماشي راجل. درنا الدراسات التكتيكيه، لقينا كاع اللي كيعيشوا الملك غير الشواب والعاهرات. الله والوطن والملك، لا اله الا الله محمد رسول الله، الله اكبر. لا اله الا الله محمد رسول الله والله اكبر، هذا هو الشعار ديالنا، لاننا حنا كنوحدوا الله ومسلمين. واخا تحياتي خويا نور الدين الشينوي، منين تكلمتي بهذه الطريقة فجزاك الله خير. علاش؟ لانك مسلم موحد، واكثر من هذا كتطيع امير المؤمنين وكتجيك الغيرة عليه. ولكن فين كاين المشكل؟ علاش غضبت انا منك؟ غضبت انك استسلمتي. الانفصالي كيسبوه. اسمع ندير معاك اصاحبي، شي داك اللي سب لي كيسب لي قدام وجهي نخاف علو. هذاك عا بيدق ديال المغرب، هذاك عا بوكيمون ديال المغرب، سمعتيني؟ هذاك عا الانفصالي ما معترف به حتى دولة، انفصالي. وانت اخي عبد العليم جادي زير روحك شوية، مع احتراماتي للناس ديال فاس، الناس ديال فاس راه في القلب ديالي، الناس ديال فاس كنحبهم، كنخاف من الله سبحانه وتعالى. وباش تطيح بيا وتقول لي انت مبقيتش مناضل، خرج واحد كيسفك ويسكت لك الحجرة. انا انت واحد ما كيسكت لي حجره على النضال ديالي، وما كاينش شي واحد غادي يحبسني على الوطن ديالي، وما كاينش شي واحد غادي يحرمني على بلادي. انا مغربي ولد الشعب، كنبغي بلادي وكنبغي خوتي المغاربة. وباش تقول لي خرج واحد سكت لك الحجرة، سكتيتي واحد الحجرة انايا، سمعتي يا اخي عبد العليم جادي؟ وديرها هي ببالك وزيد نكررها لك، اكبر مناضل في المغرب، اكبر مناضل في المغرب. المغرب عندنا في القلب ماشي في الدهر، بلادنا في القلب، وغنموتوا على بلادنا وغنبقاو ببلادنا، وباش ما بغاو واخا ضربنا الحبس ما نحقدوش على بلادنا، غنبقاو ديما كنبغيو ملكنا، غنبقاو ديما كنبغيو بلادنا، غنبقاو ديما مناضلين وباش ما بغاو. ومع احتراماتي خوتي المغاربة، عبد العلي المجاهدي اسمع واحد الرسالة نصيفطها لك، مع احتراماتي لك ومع احتراماتي للناس ديال فاس، كلاسيتيني على كلاسيك شا انايا، انا مناضل عليك، انا مغربي عليك، باش ما بغيتي. شي حليتي قلبي عند المغرب لاصق في القلب، ماشي دوزنا عا الهيرات ديال الحبس صافي نحقدوا لهاد البلاد. راه واخا نضربوا معاهم بير ديال الحبس، شي بير ديال الحبس نضربوا معاهم، غنبقاو ديما كنبغيو بلادنا، غنبقاو ديما كنبغيو ملك، العلاقة الله اكبر كبيرة. سمعتيني؟ اسمع اخويا عبد العلي المجاهدي، انا واحد الانسان كنحترمك، ولكن في هاد اللحظة هادي ما احترمتينيش. بكل احترام الناس ديال فاس كاملين اللي داخل الوطن وخارج الوطن. تحياتي في فاس عزاز علي بالقلب ديالي. ما نساوش dédicace خويا الشادو، خويا عمر السامري، وخويا يونس لينجا والناس ديال فاس. كما انت قللتي مني قلتي انت ماشي مناضل، انا حتى واحد ما يحرمني على الوطن ديالي، حتى واحد ما غادي يحبسني على الوطن ديالي. اما هذاك اللي يسب لي الوالدين ديالي هذاك لا شيء، انفصالي. الرسول صلى الله عليه وسلم ما كانش يحمل الانفصاليين. المهم خوتي المغاربة، تحياتي الرجال وتحياتي المغاربة الاحرار وتحياتي ولاد الشعب اللي كيحبوا الوطن وتيحبوا المغاربة كاملين. عاد خوكم نور الدين الشينوي، عبد العالي مجاهدي. سير تكمش، سير تكمش، انا راه نكمشك انايا. قطع الله يدير الخير.